طبعا السلام عليكم، كيف حالكم يا اخوان؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم بنسخة PixelLab، تمام، الاصدار الاول. طبعا النسخة لمطور اسمه سطوف الشهباوي، تمام، ولكن كان فيها بعض الاخطاء، يعني فيها انه ما فيك تفتح مشروع، فيها بعض الاخطاء وانا عدلتهم وضفت عليها بعض الشغلات الحلوة، تمام. ولكن النسخة لصاحبها اسمه سطوف الشهباوي، تمام. هي النسخة لما تدخل عليها، تمام، طبعا هي من تصاميم النسخة، تمام، يعني فيك تقول انه نسخة روعة، اقسم بالله العظيم عظمة المجال كامل، تمام. راح نرجع ندخل عليها مرة ثانية، تمام، راح نحط الغاء، تمام. هلا شوف عندك هون انا ضايف لك كم شغلة، تمام، كثير حلوين، تمام. هلا مثل هون انت فيك تحذف هي وبتكتب اللي بدك اياه، تمام. هون تحط اسمك، تمام، انا مزبط لك اياها، تمام. هون في عندك تحط اسم البنت او اسم اي شيء، تمام، وتعدل على النسخة على التصميم بكيفك، تمام. وهون كمان انا حاط لك احذف المربع وحط صورتك، تمام، وحط لها ظل اسود، يعني انت صمم، تمام. وهون عندك كذلك تصميم، وهون كذلك نفس الشيء، وهون كذلك، يعني تصاميم جاهزة وحلوة، تمام. طبعا شوف حبيبي، افهم معي اول باول عشان تعرف تستخدم النسخة، تمام. طبعا النسخة شوف حبيبي فيها password، تمام، راح اقول الرقمين برقمين، اول رقم 12، تمام، اول جزء 12، تمام. هلا شوف انا عندك هون لما تيجي تضغط هون، تمام، لتيجي تضيف مثلا انت ما عندك صور، تمام، وبدك تصمم، تمام، هون حاط لك من الكاميرا، يعني انت بتاخذ صورة من الكاميرا تصور، تمام. هون من المعرض، يعني من الصور الخاصة فيك، هون حاط لك صورة، تمام، هي من عندي انا مو من عندك انت، تمام. شوف هلا في هاي الصور بنت، تمام، في هاي صور شب، تمام. بس ثواني ثواني بحذف الملحقات القديمة، تمام. هلا في عندك هون صور شب، تمام، صورة شب، صورة شب، تمام، في صور بنات، تمام، يعني صور مفلترة كثير حلوة، تمام. هاي عندك فيك تكتشف الصور كلهم براحتك، تمام، صور مرة حلوة. يعني هون قص الصورة على طلبك، يعني انت مثلا بدك اياها مقاس يوتيوب، مقاس فيسبوك، مقاس انستغرام، مقاس reels، مقاس قصة، مقاس، يعني اللي بدك اياه، تمام. بتقيس القصة الصورة على كيفك، تمام، بتقصها، تمام. ابعاد الصورة، يعني انت فيك من هون كمان تحدد الصورة كيف بدك اياها، تمام. هون شفافية، يعني انت فيك تسوي مثلا بدك تسوي اسم شفافي، اسم، يعني بدك تسوي ملصق، تمام، تجي تضغط هون تعديل، انا حاط اسمي، انت بتضيف اسمك، تمام، مثلا احمد، تمام. راح تجي تضغط مثلا هون، هاي بتحط ابعاد الصورة، تمام. هون الحجم، حجم الاسم، تمام. عندك هون الموقع، يعني فيك بتضيف تحرك يمين يسار فوق تحت اللي بدك اياه، تمام. عندك هاي الى الامام وهي الى الوراء، وعندك هون نسخ، وعندك هون حذف، تمام، وهون تعديل، وهون نسخ، وهون الى الوراء الى الامام. كثير شغلات فيك تكتشفها. هون حشو، يعني بتخلي الاسم بالنص، تمام، بتعبيه من هون من هون، تمام. هون تلبيس، يعني بتيجي بتضيف صورة من هون، مثلا بتضيف غطاء احمر، تمام، بتضيف اللي بدك اياه، تمام. عندك هون اللون، تمام، فيك مثلا تحط احمر اسود، في لون تدريج، مثلا انت بتصمم لون بتدرجه على كيفك، تمام. عندك هون شفافية الخط، يعني بتخليه واضح اكثر، بتخفف منه، تمام. عندك هون الخط، هاي اهم نقطة، تمام. شوف عندك انا ضايف لك خطوط، تمام، انا حاط لك من هون هذا التطبيق من تطوير مازن السوري، تمام. هون خطوطي، خطوطي انت فيك تضيف من هون، تمام، من هون تيجي تضغط وتشوف وين انت حاط خطوط بأين ملف وتضيفه، تمام. هون حديثة، يعني يلي هي مستخدمة أكثر شي مطلوبة. مثلا هلا شوف اللي ما معه جهاز ايفون لما بيجي بيحط ايموجي ما بيطلع عنده ايموجي ايفون. تمام، راح نشوف غير هالايموجي، ايموجي الفراشة الكل بيعرفه بالنسخ اللي ما معه جهاز ايفون بتطلع عنده بهذا اللون. تمام، انا اخترت هذا ايموجي ايفون. تضغط هيك. تمام، شو صارت عندك؟ صار عندك الايموجي للايفون. تمام، وهي كثير ناس محتاجتها بالتصميم. تمام، هاي وحدة. تمام، الشغلة الثانية لما في بدك تجي بتضيف مشروع، تضغط على الثلاث نقاط. تمام، انا حاط لك هون كثير شغلات. استعمل صورة من المعرض، يعني انت اخذ صورة من المعرض، شاشة كاملة. تمام، استعمال من الكاميرا، تصدير الصورة لما تخلص تصميم، ابعاد الصورة. اضيف مشكلتك هنا. لما تواجه مشكلة بالتطبيق مثلا بتكتب لي انه ما عم يتصدر معي. تمام، بتضغط حسنا. تمام، هيك تكون وصلتني مشكلتك، انا برد عليك على المشكلة. تمام، موقع، انا حاط لك موقع تلوين الاسماء الشفافة. تمام، تضغط عليه بهالطريقة. تمام، بيوصلك لهون. تمام، مثلا تفتح مشروع جديد، يلي بيعرف بيصمم بيفهم في هالشي، ما تعرف هي مشكلتك حبيبي. تمام، تمام، راح تيجي استعادة الحفظ الذاتي، هاي ما بدك اياها. فوت افتح مشروع. تمام، تضغط هون. هلا مثلا انا عندي مشروع. تمام، هذا هو المشروع. حسنا، هذا المشروع مثلا فيك تعدل عليه، فيك كذا. تمام، مثلا راح نرجع نختار غير مشروع. تمام، راح نختار هاي، والكل محتاج هاي المشاريع. تمام، هلا شوف لما بتجيك هاي اللون الأحمر. تمام، بتفوت تحذفها. تمام، بتكون الرسالة فاضية، بتفوت تحذفها إذا واجهتك هالمشكلة. تمام، طبعا هون للمزيد من المعلومات تضغط هون. أنا حاط لك PixelLab مهكر، أفخم وأقوى PixelLab، مازن السوري، نسخة PixelLab المجال كله، مشاريع وخطوط نادرة وحلوة ورمزيات وعبارات وتصميم ملحقات وكثير شغلات اكتشفها بنفسك. وحاط لك جروبي للواتس وقناتي للواتس، وحاط لك رابط اليوتيوب. تمام، هلا هاي عرفنا شو فيها. تمام، هلا عندك هون. تمام، حاط لك اقتباسات هون، أدعية. تمام، أنا هون حاط أدعية قصيرة، وهم هاي مثلا للعشاق والمغرمين بهالسوالف. حاط لك عبارات كثيرة. تمام، أنت مثلا بتحطها هيك العبارة تكون انكتبت معك. تمام، وبتجي بتعدلها. بس المطور أنا حاط لك هذا التطبيق كذا كذا. وجع، هاي لجماعة الحزن. تمام، الله يبعدنا عن الحزن جميعا. تمام، طبعا شوف هذا هو تقريبا التطبيق بشكل يعني اليوم الكل اللي بيستخدمه بيعرف يصمم فيه. تمام، اما هي شروحات هيك يعني شو في اضافات وكذا شرحت لكم اياها. تمام، هي يعني حاط لك كثير صور حلوة. تمام، تمام حبايب قلبي، ولحد هون بنكتفي بالشرح. اخر جزء من ال password الا وهما 3 4، يعني الكود ال password 1 2 3 4. تمام، وطبعا التطبيق منشور بقناتي التليجرام الجديدة. تمام، السابقة قد انحظرت، ولكن إن شاء الله راح نحل هاي المشكلة. تمام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.